أحمد ورجعنا لكم. مرحبا بكل من التحق بنا وقاعد يتابع فينا أكيد من بداية الحصة لنهايتها إن شاء الله. وصلنا لفقرة مهمة أكيد مهمة جدا، نحب الكل يركزوا معنا اليوم نحكيو للناس اللي نوعا ما يتشكيو شوية من وجاع تظهرهم، نحكيو الصغار والكبار مع بعضنا، نشوفوا شنو هو الأسباب وكيف نشوفوا شنو هو طرق العلاج، وتركيزنا باش يكون خاصة على العلاج الطبيعي. فبخصوص موضوعنا تشرفنا بحضور أخصائية في العلاج الطبيعي مبروكة المناعي. مرحبا بك مبروك. عايشك مرحبا. شنو أحوالك يا مبروك؟ الحمد لله. الظهر لاباس؟ شوي شوي. لاباس الحمد لله. دونك نحكيو على آلام الظهر، شنو تنجم كيما نقولوا كيفاش نجموا نحصروا أهم أسباب وجاعة الظهر؟ أول حاجة موضوع وجاعة الظهر موضوع مهم برشا في المجتمع نتاعنا وفي برشا مجتمعات أخرين، على خاطر يمس الناس الكل، كيما المرأة كيما الراجل وكيما الصغار كيما الكبار، معناتها كيف وكيف برشا حاجات أخرين ما عادش نحكيو عليها على عباد كبار، خاطر طبيعي حتى لي جون ولات تصير معناتها عندهم المشاكل هذوما. وزيد على خاطر وجاعة الظهر معناتها برمي الاسباب اللي تخلينا ناخذوا برشا مسكنات بمختلف انواعها، معناتها تلمون الوجيعه قويه وتقلق، دونك اوني اوبليجي باش ناخذوا برشا مسكنات. وبالطبيعه اذا كان تبدا موجوع برشا، اللي يقرا باش يضطر انه يغيب على قرايته، واللي يخدم باش يضطر انه يغيب على خدمته. وما فماش واحد فينا ما فماش نهار قام متقلق من ظهره، ولا بعد نهار تعب وخدمه، ولا نهار وقفه. دونك هذاك علاش موضوع اليوم يهم الناس الكل، وذاك علاش باش نحكيو فيه وباش نحاولوا نعطيو بعض، باش نعرفوا الاسباب بالطبيعه، باش نحاولوا من خلالهم نلقاو طرق للوقايه. يعني معناتها نفهم من كلامك انه فما وجاع مؤقته نوعا ما وفما وجاع دائما. بيان سور. اسكو فما وجاع وراثيه، فما الام وراثيه؟ فما بارتي فيها وراثيه. اول حاجه وجاع تظهر معناتها تمس عباد اكثر من عباد. بالنسبه للعباد اللي يخدموا خدمتهم فيهم برشا تعب، كيما العمال في الحظاير ولا عباد خدمتهم فيها برشا وقفه، هذوما عباد معرضين لوجاع الظهر اكثر من غيرهم. بالنسبه زيدا للنساء، على خاطر بيريود سورتو بيريود الحباله، دونك فما بوا زايده على البدن، دونك اوبليغاتوارمون معناتها في 80% من الحالات باش معناتها باش تصير لهم وجاع في ظهرهم. وفما شكون اللي الوجاعه هذيك ترافقهم حتى بعد الولاده، حتى 6 اشهر معناتها تقعد الوجاعه نتاع الظهر معناتها تقلقها. برمي زاده العباد اللي عندهم وجاعه في الظهر، فما اللي يصير لهم ديزاكسيدون، ساعات عبد يطيح حتى طيحه قديمه، ولا معناتها حاجه قديمه وفي باله ارتاح وكل شيء، مي مع الوقت تتحير وجاعه الظهر وتقلقوا برشا. معناتها فما برشا معناتها انواع نتاع وجاعه الظهر، هذوما بالنسبه للحاجات البسيطه معناتها اللي فيهم معناتها حتى واحد شويه يستحفظ على روحه، شويه كونساي ديجين دو في ينجم يتفاداهم. كيما فما حالات معناتها معقده اكثر اللي في معناتها في الغالب نتاعها تستحق معناتها العمليات الجراحيه. يعني نجموا نوصلوا حتى العمليات الجراحيه؟ اي بيان سور نجموا نوصلوا، مهما يكون العمر. مهما يكون العمر. مهما يكون طبيعي زاد حتى لي جون فما برشا يصير، وفما اللي اذا ما يصيرش التدخل السريع بالعمليات نجم الله لا يقدر تصير شلل معناتها للعباد هذوما، على خاطر معنا معناتها الحبل الشوكي اللي هو متعدي في الكولون فيرتبرال، الله لا يقدر تصير بانسمون مثلا فيرتبر كي يبداو يحكوا في بعضهم برشا، ينجم تصير له يتقص، لو فات تقص ما عادش معناتها. دونك يلزم ديما دوب ما تولي معناتها المشكله ما نحاولوا ما نخليوهاش لين تكبر ويولي ما عادش فيها دواء. اول اعراض اللي تنجم تجينا واللي كيما نقولوا تولي اليرت روج انه فما وجاعه ولا فما حاجه خايبه في الظهر، كيفاش تنجم تكون مثلا؟ فما الوجيعه نتاع الظهر فما برشا انواع. فما ساعات حتى عبد يبدا عنده برشا وجيعه مقلقته، حتى كي يمشي للطبيب ويعطيه دي راديو ما يلقى حتى شيء، معناتها يلقى لي راديو ما فيهم حتى ما فيهمش حاجه اكسبسيونيل. باغ كونتخ ينجم يكون الوجيعه نتاع الظهر ديسين لحاجات اخرين، فبتنجم تكون عبد عنده مشكله في كلاوي، عنده حجر في المراره في الكلاوي، ينجم يعطينا معناتها من خلال وجيعه الظهر نجموا
معناتها نشخصوا حالات اخرين. كيما مثلا عبد خدمته فيها برشا معناتها قاعد، والا عبد بطبيعته يقعد في بوزيسيون خايبه، هذوما الكلهم ينجموا يعطيونا معناتها اوجاعه في الظهر. مي الحالات الجراف دونك هو الطبيب كي نلقاو معناتها كيما قلت لك كي نعملوا دي راديو ما نلقاوش حاجه سبيسيال. دونك اول حاجه باش يطلبها منه هي الراحه، دونك باش ناخذوا شويه روبو زاده مش برشا، بنشوفوا يعطيه شويه مسكنات كان سافا معناتها تنحات الوجيعه معناتها راهو هو تعب ولا ارهاق نتاع لي ميسكل ولا حاجه دونك لاباس. اذا كان معناتها الوجيعه ماشيه وتزيد وماشيه تقوى وتعطينا دي سيني اخرين وقتها باش نطلبوا حاجات اخرين كيما سكانير ولا يارين. فما زاده مشكله النير سياتيك اللي احنا نسميوها عرق لاسي، هذه زاده مشكله موجوده واللي هي لوريجين نتاعها الظهر. ساعات عبد في ساقه ما عادش ينجم يمشي بساقه وجيعه تبدا هابطه من معناتها من البارتي اللوطانيه نتاع الظهر حتىكش للساق اللي تنجم توصل حتى للصويبع ساقه، وهي لوريجين نتاعها مشكله في الظهر. معناتها فما زوز فقرات نازلين على بعضهم، نازلين على العصب اللي يعدي للساق، دونك اوبليغاتوارمون تراجي نتاع النير هذيك الكلها باش تبدا فيها مشكله. دونك وقت اللي تصير تريتمون للبارتي هذيك نتاع الظهر دونك المشكله الكلها باش تتنحى اون فوا بور توت، ما فيهاش من بعد ريسك ولا حاجه. لا فما مشاكل معناتها كيلكو سيمين تريتمون مع الكيني بيان سور يرجع المريض لاباس. في لي كا اللي هما معناتها بلو غراف الطبيب ديجا باش يقول لك راه فما انترفونسيون ويعطيك وقت معين ما يلزمكش تفوتوا. دونك وقت اللي الطبيب يقول لك راهو لازم فما عمليه ما نخافوش، ماهيش عمليه ياسر معقده ولا معناتها هي تويكا ولات تتعمل برشا في تونس معناتها في البريفي ولا في ليتاتيك وناجحه على الاخر، دونك ما نتفاجعوش. اذا كان فما لازم باش نعملوا عمليه نمشيو نعملوها، اذا كان معناتها حاجات بسيطه باللي زيكزيرسيس وبشويه مسكنات بقدره ربي كل شيء لاباس. ان شاء الله كل شيء لاباس. نجيو الكلمه نرتاحوا لها، العلاج الطبيعي حاجه ناتوريل، حاجه يعني علاج طبيعي، حتى اسمه على جسمه معناتها حاجه تحسها مرتاحه. شنو دور العلاج الطبيعي لهنا في علاج الام الظهر؟ والله ينجم يكون العلاج الطبيعي في الام الظهر كيما في برشا مشاكل اخرين هو اهم علاج، على خاطر فما برشا عباد عندهم معناتها لي تريتمون ولي زونتي انفلاماتوار يقلقوهم برشا في معدتهم، دونك ما ينجموش يكملوا تريتمون. باغ كونتخ في العلاج الطبيعي كل شيء لوكال. العلاج الطبيعي هو جينيرالمون باش يخدم على لي معناتها باش نفهموا المشكله شنو، باش نخدموا على اول حاجه ازاله الالم بطرق معناتها نتاع علاج طبيعي كيما الماسوثيرابي وكيما بعض الالات كيما الالكتروثيرابي وغيرها. معناتها حاجات بسيطه ما عندها حتى ايفي معناتها ما عندها حتى كونتر انديكاسيون. وقت اللي تبدا عندنا كونتر انديكاسيون بالطبيعه ما نستعملوهاش. وخاصة نخدموا على تقوية العضلات اللي هي أهم حاجة، على خاطر احنا مثلا العمود الفقري بتاعنا بالإضافة للفقرات هذوكم فما دي مسكل دايرين بيه، وهو هذيك العمود الفقري مش ساقينا هما اللي هازين البدن، في الحقيقة هو العمود الفقري يهز البدن الكل. معناتها كي تبدا فما مشكلة تنجم تأثر لنا، معناتها ساعات توجيع في الظهر تطلع لك على كتافك، تنجم تهبط لك على يدك، تنجم تهبط لك على ساقك، معناتها تنجم تمس أي بلاصه في ظهرك. دونك جينيرالمون ركزوا على تقويه العضلات، معناتها العضلات نتاع الكرش ونتاع الظهر، وبيان سور نخدموا معناتها لي زيتيرمون بويسكو كي تبدا فما مشكله ديما لي مسكل باش يبداو كونتراكتوري معناتها مكبوسين على الاخر، دونك باش نخدموا نحن نحاولوا نحلوهم لو ماكسيموم، وهكاك البدن يترخف بشويه بشويه. وبالطبيعه الكيني زاد يعطيه برشا نصايح معناتها باش يستعملهم في حياته، بالاضافه الى التمارين ينجم يعملهم وحده في الدار، هكاك معناتها يعاون روحه باش يتفرهد، وحتى اتيتخ بريفونتيف باش ما تعاودش ترجع له المشكله مره اخرى. باش ما تعاودش ترجع له المشكله مره اخرى. انا كي نحكيو مثلا على النوم، كثره النوم تنجم تسبب الظهر وجاعه بليتو في الظهر وكل. اي هو راهو الراحه برشا تنجم تقلق الظهر، وقله النوم. قلت النوم زادت نجم. اجي نقول لك بالنسبه للبدن حاول ما تقعدش فرد بوزيسيون بيريود طويله، مثلا انت عندك 6 سوايع ما تقعدهمش 6 سوايع قاعد ولا 6 سوايع راقد. دونك مثلا حتى في الخدمه ساعات عبد في الخدمه يقول لك انا ما نجمش نتحرك في الخدمه، تنجم حتى تمشي من بيرو لبيرو تعمل مشيه وجايه ديجا سي بون، معناتها كسرت الدم معناتها كسرت الريتم وحركت شويه الدم.
زاد التدخين عنده دور زاد اكيد في معناتها باش يوغمونتي الشانس نتاع عبد باش يتقلق في ظهره. يقول قايش مدخل التدخين في وجيعة الظهر. اون فيت لي فيمور وسورتو لي جون معناتها تنجم معناتها الفلو سونغان اللي يتعدى معناتها بين في الاعصاب اللي يتعداو بين لي فيرتيبر يولي يخف، معناتها الريتم نتاع ضخ الدم يولي ينقص، وهذا علاش ينجم يزيد شانس نتاعو باش معناتها باش تصير له مشاكل في ظهره. هنا بخصوص الدخان، نعرفوا الدخان مضر في برشا في كل حاجات، شيء. وشباب اغلبها تتكيف وكل. هنا ماذا باش نقولوا بطل الدخان راهو بطل من الاول، راهو يعرف الحكايه هذه، اما اون كونتر بارتي وهو يتكيف ان شاء الله ربي يهدينا الكل. شنو ينجم يعمل مثلا؟ ينجم يرقع شويه بالسبور اوترومون. اهم حاجات احنا ننصحوا بهم للوقايه من وجيعة الظهر. اول حاجه يلزمنا نعملوا ديزاكتيفيتي. اول حاجه يلزم واحد سولون الامكانيات نتاعو، حتى ما عندكش وقت اعمل مارش، مش لازم باش تعمل حاجه كبيره. باغ كونتخ الناتاسيون هي معناتها سباحه منصوح بها جدا، حتى بالنسبه للعباد في اللي كا اكستريم وباش يعمل عمليه وعمل العمليه والوجيعه نتاعو انسوبورتابل وظهره تعوج، معناتها في اللي كا على الاخر ديما الناتاسيون منصوح بها على الاخر. باغ كونتخ فما عباد امكانياتهم والبلاصه اللي موجود فيها وكل شيء ما تسمحلوش باش يعمل ناتاسيون، دونك نعملوا مارش، ما حاجتنيش باش نعملوا حاجه كبيره. باغ كونتخ العباد اللي متقلقين من وجيعة ظهرهم ومش فاهم لوريجين نتاع ظهره شنو، ما يعملش لي زاكتيفيتي اللي فيهم معناتها اللي نجم تصير فيهم لي زاكسيدون، كيما الكوره كيما الجري، خاطر في الكوره فوالا اي سورتو با عاد اي فوالا اي خاطر حتى في المسكيلاسيون يلزم واحد كي يبدا متقلق من ظهره ما يمشيش يهز البوا يقول انا نعمل في سبور، لا يلزم معناتها نعملوا اكثريتنا نمشيو نعملوا مارش ونعملوا ناتاسيون للي نجم، سينو برشا ايتيرمون. ليتيرمون راهوي ننصحوا اللي يخدم برشا واقفين كيما لي كويزيني الطباء. اي ديجا قلت انا اللي خدمتهم برشا هذوما لي زانفيرميي الكل يلبسوا صبابط اورثوبيديك على خاطر اذا صباط ماهوش مرتاح فيه على طول النهار ظهره اكيد باش يتعب، باش ياثر على العمود الفقري نتاعنا. ينجم حتى فما لي سوميل، فما دي سوميل يتحطوا في الصباط هذوكم يقعد بهم نهار كامل، سينو يتسبب في الارتروز ولا فوالا. اي باغمي الحاجات زاده اللي تقلق في الظهر الارتروز وهشاشه العظام وقله الحركه والسمنه، معناتها هذوما الكل. دونك انت عندك الاسباب تحاول تيفيتي الاسباب هذوما، دونك بقدره ربي تبدا لاباس ان شاء الله. فما زاده سامحني لي سانتور اللي يلبسوهم العباد ماشي بالهم سانتور حاجه باهيه. السبته اللي يعملها يقول لك انا نلبس السبته نهار كامل، اون فيت السبته منصوح بها بالنسبه للعباد في فاز وجيعه كبيره، وما يلزمناش نستعملوه بريود طويله، على خاطر السبته باش تعوض خدمه لي ميوسكل، معناتها وقت اللي انت لابس السبته لي ميوسكل نتاع ظهرك ونتاع كرشك كلهم ماهمش قاعدين يخدموا يترخاو، معناتها بعد شهر كي انت باش تنحي السبته سي لي ميوسكل نتاعك ولاو زيرو، معناتها في عوض هي نفعتنا ضرتنا. باغ كونتخ العبد كي يبدا موجوع وعنده مشكله في ظهره ينجم يلبسها وقت اللي باش يتعب، معناتها ظرفيا كساعه في النهار ولا ساعتين وقت اللي هو باش يتعب والا باش يمشي ولا باش يمشي حتى ترونسبور تويكا معناتها ترونسبور في الكار ولا كرهبه مع طلعه هابطه ينجم ياثر عليه، دونك يلبس سانتور. لا وين طلعه هابطه في تونس؟ احنا في تونس دحدح على النبي تابي تابي تجري جري وعينك مغمضه. اختي بارك الله فيك على هالنصائح القيمه هذه، بالحق نورتنا الله ينورك. ان شاء الله عليك مبروك ولا يعطيك الصحه، وان شاء الله الناس الكل يكونوا ديما لاباس ويركزوا على صحتهم. امشيوا للكيني، امشيوا للطب، ما تفقدوا صحتكم، ما تسكتوش على رواحكم، صحه هي راس مالكم. كان نحكيوا على الفلوس وعلى الخدمه وكل شيء، والله كان فماش صحه باقي كل ما يجيش. دونك حافظ على صحتك ورد بالك على روحك وركز بالكدا في كلام ضيوفنا اللي شرفونا كيما مبروكه المناعي، اخصائيه في العلاج الطبيعي. شكرا لك، شكرا على حضورك.